من ضمن الرسائل اللي جات لي بعد حلقة الجواز اللي احنا عملناها كانت رسالة بتقول: دينا عاملة ايه؟ عايزة اتكلم معاكي. انا جوزي ضربني وبهدلني وانا دلوقتي عند اهلي وعايزة انفصل، ايه رأيك؟ هو مش اول مرة يضربني. انا بصراحة مش عارفة اقول هو لسه في رجالة بتضرب مراتها؟ احنا في العصر الحجري ولا ايه؟ مش فاهمة. يعني هو انت واخدها تربيها؟ يعني انا دلوقتي واحدة او انت واحد ربنا استأملك على زوجة ورحت خدتها من بيت اهلها عشان تتجوزها وتبنوا حياة، فالمفروض ان انت اصلا بتقوم بدور باباها، بتقوم بدور مامتها، واخدها من بيت باباها ومامتها بعد ما كانت عايشة كويسة، كل طلباتها مجابة، عايشة سوية، فانت واخدها تبهدلها وتضربها. ايه هي المرحلة اللي بتخليك تضربها؟ يعني ايه المرحلة اللي بتوصلنا للعنف؟ يعني احنا ممكن نختلف، في اي اتنين متجوزين بيتخانقوا ويختلفوا في الكلام، لكن انا عايزة بس اوصل لنقطة الضرب. هل الضرب ده يعني حاجة موجودة؟ يعني انت تربيت عليها من وانت صغير، طلعت مثلا شفت باباك بيضرب مامتك، ولا انت حاسس ان دي الطريقة الوحيدة اللي تقدر تعبر بيها عن غضبك؟ طب انت فاهم كويس قوي ان ولادك اللي قاعدين بيتفرجوا عليك وانت بتضرب مامتهم دول هما بقى عندهم شعورين: شعور السعادة لما بترضى عن مامتهم بتقعد تجيب لهم حاجات حلوة والدنيا بتبقى تمام، وشعور الغضب تضرب مامتهم فيها. فهم دلوقتي لما يطلعوا للمجتمع بره ويتعاملوا مع ناس، هما لا إما هيبقوا متعنفين، أي رياكشن حد بيتعامل معاهم أو أي موقف يحصل لهم فهم هيعبروا فيه بطريقتك اللي انت علمتها لهم، أو هيفرحوا زي ما انت بتفرح بالظبط.